السلام عليكم اخوان، صافا بخير؟ لاباس عليكم؟ المهم اليوم غادي نهضروا على موفمون دي ساتيليت دي بلانيت، حركه الاقمار والكواكب. اول حاجه هنا غندرسوا دراسه ديال الحركه ديال الاقمار وديال الكواكب في معلمين. هو المعلم المركزي الشمسي l'héliocentrique ou le repère héliocentrique، والمعلم المركزي المركزي الارضي اللي هو جيوسنتريك. مزيان، اذا هنا اول حاجه غنهضروا على المعلم المركزي الشمسي. ملي كنهضروا على المعلم المركزي الشمسي نهضروا على الشمس كمركز ديال ذاك المعلم، يكراك هنا اكس باردون يكراك اكس فوالا، وهنا زد. دونك هنا الشمس كتكون هي مركز، هي لو سونتر ديال الغوبير، و لي زاكس او لا المحاور موجهه نحو نجوم بعيده جدا. اذا ضروري هذا باش هذا المعلم كنحتاجوه باش ندرسوا حركه ديال الكواكب اللي كتدور حول الشمس. المعلم المركزي الارضي هو معلم كيكون الارض ديالو هي مركز المعلم، وكتكون ثاني سميتو لي زاكس ديالو اولا المحاور ديالو نحو نجوم بعيده جدا كذلك. مزيان، يعني باش غنديرو هنا هاد المعالم غنخدمو بهم، هاد المعلمين غنخدمو بهم باش ندرسو حركه الاقمار وحركه الكواكب. بطبيعه الحال الكواكب بالنسبه للشمس المجموعه الشمسيه كواكب، وبالنسبه للارض غنهضروا الحركه ديال الاقمار الاصطناعيه وحركه القمر بطبيعه الحال. اذا باش نديرو الدراسه كان واحد العالم عطا اللي هو كيبلر، عطا مجموعه من القوانين لدراسه حركه سميت حركه نقولوا حنايا الكواكب حول الشمس. ومن بين هذوك القوانين كاين ثلاثه اللي هما اساسيين، هما مهمين. كاين القانون الاول لكيبلر، لا بروميير لوا دو كيبلر اللي كنسموه قانون المدارات، لا لوا دي زوربيت. لي زوربيت هما المدارات. اذا كيكون عندي واحد ليليبس، ان ليليبس هو واحد كنقولوا ليليبس، كنقولوا ليليبس هو الاهليليج. هاد ليليبس هو واحد الشكل كيكون عنده شكل بيضاوي، كيكونوا فيه دو فوايي. دو فوايي يعني جوج ديال البؤر، البؤره الاولى والبؤره الثانيه. اذا اعتبرنا ان البؤره الاولى هي المركز، مثلا هي الشمس، مثلا اعتبرها هي الشمس، اي حركه، اي جسم كينتمي للمحيط كيدير حركه ولا اون تراجيكتوار اليبتيك اوتور ديال هذيك الفوايي، يعني هاد لا ديستونس ما بينه وبين ام مثلا نسمي دي ام، بلس هاد لا ديستونس ما بين الفوايي الثانيه اللي هي البؤره الثانيه و ام، كيعطونا هاد نقولوا حنايا لو بلو غروند اكس. يعني اش؟ يعني اف ام بلس ام اف بريم ايكال هاد لا ديستونس كامله. هاد لا ديستونس كامله كنسموها 2 ا. هذا هو القانون الاول ديال كيبلر، لا لوا دي زوربيت. مزيان. لا دوزيام لوا، لا دوزيام لوا دو كيبلر اللي هو لا لوا دي زير، اولا قانون المساحات. كنسموه لا لوا دي زير ولا لا لوا دي سيرفاس. اش كيكون لنا؟ كيكون عندنا هذاك ليليبس، فوالا كيكون عندنا ياك لي دو فوايي هما. مزيان، نعتبروا مثلا الفوايي الاولى هي الشمس، هذه نعتبروها هي السولي ياك، ونعتبروا واحد لا تير مثلا هو هذا، غيمشي من تي ان
غادي يدوز من T1 ل T2 فواحد لا دوغي اللي هي دلتا تي نسموها دلتا تي 1 من هنا لهنا غي اوكوبي مع هذيك لا مع اس غيديروا واحد لا سيرفاس غنسموا ديك لا سيرفاس اس 1 ويكون هاد تي 1 غادي تا هو غادي كان مثلا في هاد لا بوزيسيون غنسموه تي بريم 1 غيمشي تي بريم 2 غي اوكوبي واحد لا سيرفاس اللي هي اس 2 اش كتقول لنا وهاد دلتا تي فواحد لا دلتا تي 2 دلتا تي 2 ايكالا دلتا تي 1 اش كيقول لنا القانون كيقول لنا بان الا كان دلتا تي ايكالا تي 1 ايكالا دلتا تي 2 فان هذيك لا سيرفاس اس 1 ايكالا لا سيرفاس اس 2 سيرفاس اس 1 ايكالا لا سيرفاس اس 2 مزيان الثالث لا لوا الثالث التروازيام لوا اش كيقول لنا التروازيام لوا دو كيبلير اش كيقول لنا التروازيام لوا دو كيبلير كيقول لنا بان كيقول لنا كنسموه لا لوا دي زوربيت قانون المدارات ولا قانون الادوار عفوا ماشي هنا لا لوا دي بيريود باردون لا لوا دي بيريود قانون الادوار هذا القانون ديال الادوار اش كيقول لنا كيقول لنا ان لا بيريود اولا الدور والاستثناء على نصف المحور الكبير لو دومي غروند اكس ها هو على هاد لا ديستونس ما بين هنا وهنا على ا لا بيسونس 3 او كيوب ايكالا واحد لا كونستون وهادي غادي نبينوها اللي غنديرو ليتود ديال الموفمون ديال لي ساتيليت مزيان حطينا هذا لوا دو كيبلير حطينا لي 3 لوا ديال كيبلير دابا غنمشيو لا لوا دو غرافيتاسيون يونيفرسيل ولا نسموه هنا لا لوا لا troisième loi دو نيوتن درناها في الدرس الاول كيكون عندي واحد دو كور الكور ا والكور بي هذاك لو كور ا ابليك واحد لا فورس يعني كيطبق واحد لا فورس يعني واحد القوه بي كتطبق واحد القوه على ا و ا حتى هي كتطبق واحد القوه على بي هذه هي اف force appliquée par A sur B on va dire la force appliquée par B sur A اش كيقول لنا كيقول لنا ان هذوك لي دو فورس اف بي ا ايكال موان اف ا بي والانتنسيتي ديالهم كيكونوا ايغو هي اف ا سور بي اللي هي اف بي سور ا كتساوينا جي هي المسافه هي جي هاد جي كنسموها لا كونستانت دو غرافيتاسيون يونيفرسيل فوا لا masse ديال A fois la masse ديال B sur la distance qui sépare les deux centres. Il y a de la distance moins d au carré. هذه الريلاسيون هذا هو التروازيام لوا دو نيوتن مزيان حطينا هادو حطينا لوا د كيبلر الاول لوا د كيبلر الثاني لوا د كيبلر الثالث حطينا لي لوا د نيوتن التروازيام لوا د نيوتن القانون الثالث نيوتن واللي هو هذا مزيان دابا غنديرو ليتود ديال الموفمون ديال واحد الساتيليت بالنسبه لا تير او لا واحد البلانيت بالنسبه لو سولي بحال نفس لاسبي انا طابل مثلا ناخدو واحد نقولو مثلا موفمون ليتود du mouvement d'une planète le mouvement d'une planète صافي بارك الله مزيان عندنا هنا موفمون دون بلانيت غادي نهضروا على دراسة حركة قمر اصطناعي مثلا
artificielle. Planète artificielle, c'était. نعم مزيان. هنا غادي نديرو أول حاجة غادي نشدو نخدمو بعدا في الأول. عندنا واحد لو كور هذا هو لا تير وهذا هو لوربيت. حنا نعتبرو سيغون نبينو أنه سيركولار من بعد. مزيان. غنعتبرو هذا لا تير سونتر تي وهذا ساتيليت اس. ونعتبرو واحد فيكتور اونيتير يو تي اس. هي هذه يو تي اس. مزيان. إلا بغينا نشوفو لا فورس exercée par la Terre sur la satellite هي هذه أو لا ندير بلانيت. دونك هنا درنا واحد لافورم نديرو السوليل هنا ونديرو هنا تير وهنا غنبدلوها غنديرو اس تي. مزيان. حنا عطينا مثال ديال بلانيت ونديرو بي دون مانيير جينيرال باش تبان لينا داك الحساب مزيان. ها هو مزيان. دونك هنا حطينا ساتيليت بلانيت. دونك هاد لا فورس هادي اللي هنايا غنسموها اف اس يعني لا فورس اكزيرسي بار لو سوليل سور لا بلانيت. شفتيها مزيان. اذا بغيت ندير نمثل لا فورس دو غرافيتاسيون يونيفرسيل سميتو لا فورس لا فورس ديال ابليكي بار لو سوليل سور لا بلانيت هي هادي اف S sur P égale G fois la masse de la planète fois la masse du Soleil, par exemple. Elle a la distance qui sépare, on l'appelle R carré. ولكن هنا عندي فيكتور هنا ما عنديش فيكتور، إذا خصني ندير لها واحد الفيكتور ديالها. إذا هنا يو اس بي. ولكن لاحظوا معايا اس اف اس بي مع يو اس بي دو سونس اوبوزي. دونك هنا غندير جي. مزيان هنا مزيان. فوالا. كاين بزاف د الميثود باش كنخرجو. المهم حنا غادي نستعملو لو ريبير دو فريني. غادي نديرو واحد الميثود اللي كتكون بان لي انا ساهله. يعني نديرو لو بروجيكسيون سور دو زاكس سور تي سور يو سور ان. هنا اذا هنا ليتود ديال الموفمون. يعني هنا غنشوفو خصنا نبينو بان الموفمون سيركولير يونيفورم. غنبداو غنديرو لو سيستيم ايتودي. Le système unitaire ou la planète P. Bilan des forces. عندنا في البيلون ديال لي فورس شكون هما لي فورس اللي عندنا اف اس بي. اف اس بي. مزيان. لا فورس ابليكي بار لو سوليل سور لا بلانيت. غنديرو سولون لا دوزيام لو. de Newton. اش كيعطينا اف اس سور بي ايكال ام ا جي. ياك اون سي كو ان ا جي هي في ان روبير دو فريني. يعني ان روبير AG, A, il y a AT fois U plus AN fois N. كتكون تعرفوها مزيان. هادي عقلوا عليها كتحط في الامتحانات الوطنية وهادي تا هي مزيان. دابا غادي نديرو لا بروجيكسيون. أول حاجة يجيني داكشي ساهل. غنديرو لو سونس ديال الموفمون. باغ اكزومبل غادي في هاد لو سونس موفمون. دونك هنا غندير هادي هي U وهذه هي ان. لان ان ديما كتكون فيغ لو سونتر ديال الانحناء يعني نحو مركز الانحناء. مزيان. دونك هنايا تفاهمنا عليه. دونك غادي نطبق. اذا لا بروجيكسيون سور بي يو يعني على هادي. اش بغات تعطيني هنايا؟ غتعطيني اف يو ايكال ام ا تي.
لان اللي مرتبطه بالتي بأ تي هي اللي معها أ تي. مزيان. شنو هي اف؟ كي دايره اف مع او بيربونديكول، دونك لا بروجيكسيون ديالها شحال تعطينا؟ زيرو. دونك زيرو شكون تساوي لنا هنايا؟ بتساوي لنا ام ا تي، يعني ان ا تي هي اللي كتساوي لنا زيرو، يعني ان دي دو في سور دي دو تي هي اللي كتساوي لنا زيرو، يعني ان في مالها كونستونت. انا بينت انها يونيفورم. مزيان. دابا غنمشي لا بروجيكسيون نبين بان لو رايون اي كونستون تاعو. علاش؟ باش نبين بان سيركول. الا كان لو رايون كونستون غنبين لنا سيركول. نقول ان لا بروجيكسيون sur n يعني Pn غتعطينا Fn إيكالا MAN. M ديال من؟ ديال بي ها اللي عطينا هنايا غنديرو هنا بي باردون باش لأن هو الموبيل. فوالا. هادي شنو هي؟ اف نفسها إيكالا ام بي فوا ا ان. هاد اف هي جي، هي هادي، هي جي فوا ام بي فوا ام اس هي l'intensité ديالها sur r au carré égale mp و a n. شنو هي a n؟ هي v au carré sur r. إذا نعوض هنا v au carré sur r. مزيان. غادي نسامبليفي بهاد لي دو اش تبقى ليا هنايا، ونستافي حتى في r. ها هي باردون، ها هي r تاني نسامبليفي بها. اش تبقى ليا هنايا؟ غتبقى ليا هي جي fois ms sur r égale à v au carré. C'est tout, v au carré. Donc, هنا إلا بغيت r شنو هي g fois ms sur v carré. هادشي كامل دي كونستانت. دونك mouvement circulaire uniforme. مزيان. مفهوم هنا؟ mouvement circulaire uniforme. مزيان. غادي نرجع هنايا نكمل هنايا. دابا غنهضر على هاد لا لوا ديال هاد القانون ديال الادوار. غنخدمو اذا هنا غنمشيو هاد القانون. يعني نبينو هاد لاغوراسيون نعاودو نبينوها، ولكن او ليو ديال اننا نكتبو نكتبو لو غايون. لان ملي كنشدو مثلا ليليبس ها هو، الا شوفوشيني هادو دخلنا مع بعضياتهم ولاو بوحدهم ولاو فوق بعضياتهم غتولي اش؟ تولي ان سيركل. شتيها؟ لان هذا وهذا ملي كيولي دونك هذاك لو غايون هذاك لو غايون ديالها هذيك هاد الكبير، هاد لاكس الكبير اللي هو كنقولوا حنايا المحور الكبير اللي هو 2 ا، هو غيولي لي هنا هو اشنو هو بالنسبه للسيركل؟ هو الديامتر. واضح هنا؟ هو اش؟ هو الديامتر. تري بيان. غادي نرجعو للفكره. اذا هنا نبينو لنبين كتبوا جوي باولي ان تي او كاري سور ار على بويسونس 3 كتساوي لنا كونستونت. نبينوها مزيان. عندنا شنو هي تي؟ تي هي 2 بي سور اوميغا. مزيان هنا 2 بي سور كوا؟ سور اوميغا. تري بيان. كنعرفو ان قرينا لها فايت في السيزيام اني ان في هي ار فوا اوميغا. هاد ار راه ماشي شنو هو ار، راه هو من هنا حتى لهنا. راه يقدر يكون في لو غايون ديال لا تير بلس اش. تقدر تكون هاد ار هي ار بلس اش، ار تي بلس اش. شتيها؟ من هنا حتى من لي دو سونتر اونتر لا ديستونس كي سيبار لي دو سونتر ديال لو سوليل باغ اكزومبل، ولا هنا السوليل ديال لو سوليل ولا ديال البلانيت بجوج. واضح؟ مزيان. إذا إلا بغينا أوميغا شنو هي في سور ار. هي هاديك في سور ار. إذا إلا بغينا تي هي تولينا 2 بي سور في فوا ار.
لان ضربنا شدينا هذيك حسبناها وضربنا بحال ضربنا في المقلوب. مزيان. فوالا هنايا هاد في الى رفعت كلشي او كاري اش كتساوي لنا؟ كات بي او كاري فوا ار او كاري على في او كاري. مزيانه هادي. عندي تمايا شنو هي في او كاري هادي؟ سولون في او كاري اش كتساوي لنا؟ هي جي فوا لا ماس ديال اس سور ار. غنشد هادي نعوضها هنا تولي تي او كاري ها هي كتساوي لنا 4 بي او كاري فوا ار على بيسونس 2 سور جي فوا ام اس سور ار. هاد ار غطلع الفوق غتولي هنا تي او كاري ايكال 4 بي او كاري فوا ار على بيسونس 3 لان هادي مع هادي ولات على بيسونس 3 سور جي فوا ام اس. غنجيب هادي لتحت تولي تي او كاري سور R à la puissance 3 égale à 4pi au carré sur G fois ms. Voilà. Donc là, حصلت على هذه لا كونستونت. وين قلت هادشي؟ شتي؟ واضحة هنا؟ مزيان؟ فوالا. كاين شي سؤال هنايا. المهم هنايا هذا اون غرو، هذا في الشابيتر الاول غادي نكتفي بهذا القدر هنايا. الشابيتر الثاني غنديرو الطريقة ديال الاستقمار و شنو هو الاستقمار وتا غنديروه في واحد الفيديو حتى هي. الاستقمار كيفاش لي ساتيليت جيوستاسيونير، يعني شنو هما الاقمار الساكنه بالنسبه للارض. يعني غادي نديروهم بجوج في الشابيتر الثاني فيه واحد 10 دقائق ولا 15 دقيقه كحد اقصى. ومن بعد الحصه المقبله ان شاء الله في هذا غادي نديرو التصحيح ديال الامتحان الوطني ديال الدوره الاستدراكيه 2008 ديال الزرقاء اليمامه. شكرا.